بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وهذه محاضرة خاصة لطلاب معهد آفاق للبناء العقدي. واليوم سنكمل الكلام عن أديان الصين، وسنتكلم تحديدا عن التاوية أو الطاوية. وسنتعرف في هذه المحاضرة على الآتي: تعريف الطاوية، مؤسس الطاوية، كتاب الطاوية المقدس، مفاهيم طاوية أساسية، الفلسفة الطاوية، علاقة الطاوية بالبوذية والكونفوشية، وثلاثة أشكال من الطاوية. وكالعادة فهرس مواضيع الفيديو والوثائق والمراجع كلها تحت في وصف الفيديو. هناك كائن رائع وكامل وجد قبل السماء والأرض، أنا لا أعرف اسمه، ولذلك أسميه تاو، الطريق. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، أو لو مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد، أو لو مهتم بالإسلام بشكل عام، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. أهم المراجع التي تم استخدامها في تحضير هذه المحاضرة هي كتاب الدكتور هوستن سميث بعنوان أديان العالم دراسة روحية تحليلية، وكتاب الدكتور محمد خليفة حسن بعنوان تاريخ الأديان دراسة وصفية مقارنة، وصفحة الطاوية على موقع ناشونال جيوغرافيك. تعريف الطاوية: اسم الديانة باللغة الإنجليزية تنطق أحيانا بحرف التي تاويزم، أو بحرف الدي داويزم، وباللغة العربية تنطق أحيانا بالطاء الطاوية، أو بالتاء التاوية، أو بالدال الداوية. غالبا النطق الأصح بحرف التي أو بحرف التاء تاويزم أو التاوية. بنقدر نفهم من الاسم إن هذه الديانة متعلقة بشيء اسمه تاو بحرف التاء، أو طاو بحرف الطاء، أو داو بحرف الدال. وزي ما قلت النطق الأصح بحرف التاء أو التي، تاو. التاوية ديانة صينية قديمة ساهمت في تشكيل الحياة الصينية لمدة تزيد عن 2000 عام. التاوية ديانة صينية محلية خاصة لم يتم الدعاية لها في خارج الصين، وهي تعتبر نتيجة لحب الصينيين للطبيعة وتقديسهم لها. فهي ديانة تحاول التوفيق بين الإنسان والطبيعة، وترشد المؤمنين بها إلى كيفية العيش في وئام مع الكون. فالكمال في التاوية يأتي باتباع الطبيعة وطرقها والاستسلام لها والتأمل والنظر فيها وتطوير السلوك الأخلاقي في إطارها، وفي النهاية محاولة الاتحاد معها. نقدر نقول إن التاوية من ديانات وحدة الوجود اللي بنقول عليها بانثيزم. ظهرت التاوية خلال فترة الحروب التي نشبت بين الولايات الصينية فيما بين 221 و 453 قبل الميلاد، في نفس وقت كونفوشيوس تقريبا. أما التسمية التاوية فقد ظهرت في وقت متأخر خلال مملكة هان الأولى في القرن الأول قبل الميلاد. اشتهرت التاوية في القرن الثامن بعد الميلاد كدين لسلالة تانغ، وفي القرون التالية كانت موجودة جنبا إلى جنب مع البوذية والكونفوشية. وعندما استولى الشيوعيون على السلطة في عام 1959 تم حظر التاوية والكونفوشية والديانات الأخرى، وتسبب هذا في انخفاض ممارسة التاوية في الصين. وحاليا يعيش العديد من التاويين المعاصرين في تايوان وهونغ كونغ. وبعض الحركات الإصلاحية الأخيرة في الصين أدت إلى زيادة عدد التاويين الصينيين. مؤسس التاوية: الرواية التقليدية لنشأة التاوية تقول إنها نشأت بواسطة رجل يدعى لاو تسو. قيل أنه ولد حوالي 604 قبل الميلاد، وهو شخصية غامضة لا نعرف عنها شيئا على نحو مؤكد، بل يتساءل العلماء فيما إذا كان لها وجود من الأصل، والأدلة التاريخية على وجوده الحقيقي تكاد تكون معدومة، فنحن لا نعرف حتى اسمه الحقيقي.
عبارة لاو تسو يمكن ترجمتها إلى الرجل المتقدم في السن، أو الزميل المتقدم في السن، أو السيد الكبير المتقدم في السن. وهكذا نفهم أن عبارة لاو تسو ما هي إلا لقب للإعزاز والاحترام وليست اسما شخصيا. كل الاستنتاجات المتعلقة بشخصه مأخوذة بالكامل من كتاب وحيد صغير الحجم ينسب إليه. من هذه الاستنتاجات إنه من المحتمل إن لاو تسو كان ناسكا منعزلا وحيدا مستغرقا في تأملات سرية غامضة شبه الرهبان البوذيين. ويقال إن لاو تسو كان معاصرا لكونفوشيوس نفسه، وإن كونفوشيوس سمع عن لاو تسو فقام بزيارته، لكن لاو تسو ترك كونفوشيوس حائرا. يعني كونفوشيوس ما قدرش يفهم أي حاجة من لاو تسو. مع العلم ان بعض الصينيين يعتبرون ان لاو تسو هو صورة التاو او الاله او الالوهية زي ما هنفهم بعد قليل، وهكذا وضعوا الصينيون في مكانة اسطورية. يعني باختصار بعض الصينيين بيقولوا ان لاو تسو هو الاله المتجسد. وزي ما هنفهم الصينيين مش بيؤمنوا بفكرة الاله الشخصي، لكن عادي جدا ان هم بيؤمنوا بوحدة الوجود، وفي نفس الوقت هذه الألوهية تتجسد في شخص يمثل الألوهية ويعلم الناس الحكمة. هناك أساطير خيالية وهمية كثيرة حول لاو تسو، مثل أن نيزك من الفضاء حمل به، وأنه بقي في رحم أمه النيزك 82 عام، ثم ولدته أمه رجلا مسنا أشيب الشعر حكيما منذ بدايته. يعني لاو تسو كائن فضائي بشكل ما نزل وعاش على الأرض من بطن أمه رجل عجوز حكيم. في النهاية نحن أمام صورة غريبة عن مؤسس مفترض لدين من الأديان. حسب الروايات التقليدية فإن لاو تسو لم يبشر أو يعظ أو يروج لديانته ولأفكاره، فهو شخص غير مكترث بنجاح فكره، ولم يقف ولو لمرة واحدة ليجيب عن أسئلة، بل كل ما فعله حسب الروايات التقليدية هو إنه كتب بضع صفحات بناء على طلب أحد الأشخاص. طبعا الكلام اللي احنا بنقوله تصور الديانة نفسها. هم الصينيين بيؤمنوا إن لاو تسو كان كده، وبناء على ذلك فلا يمكن إن لاو تسو يكون نبي من الأنبياء. إزاي نبي وما بيدعيش قومه أصلا؟ ناهيك إن الديانة كلها مليئة بأفكار وحدة الوجود الكفرية الوثنية. كتاب التاوية المقدس. الأسطورة تقول أن لاو تسو هجر شعبه واتجه نحو جبال التبت، ولكن في مكان اسمه ممر هانكاو باس حاول أحد الأشخاص أن يثنيه عن قراره ويقنعه بالعودة إلى وطنه، ولكنه فشل في ذلك، فطلب من لاو تسو أن يترك له سجلا لمعتقداته وعن الحضارة التي يقوم بهجرها، فوافق لاو تسو على ذلك. بعد 3 أيام عاد لاو تسو بكتاب صغير وحيد بعنوان تاو تي تشينغ، والذي يعني الطريق وقوته، وهو كتاب التاوية المقدس. والكتاب في الواقع عبارة عن مجموعة من الشعر والأقوال المأثورة ترجع إلى حوالي القرنين الثالث والرابع قبل الميلاد، وقد ظل هذا الكتاب النص الرئيسي للفكر التاوي حتى اليوم. عند مراجعة النطق الصيني للاسم تاو تي تشينغ وجدت ان النطق الصيني يستخدم صوت حرف التاء وليس الطاء او الدال، وبالتالي فالنطق الاصح للكلمة هو تاو، والنطق الاصح لاسم الديانة هو التاوية. بالرغم من نسبة كتاب تاو تي تشينغ بشكل تقليدي الى الفيلسوف لاو تسو، إلا أن العلماء يعتقدون أن أكثر من شخص كتب هذا الكتاب، وقاموا بجمع هذه الأقوال السابقة المنسوبة للعديد من المؤلفين. ويعتقد العلماء أن كتاب تاو تي تشينغ أخذ شكله الحالي في حوالي النصف الثاني من القرن الثالث قبل الميلاد، وتم نسبة الكتاب إلى الفيلسوف لاو تسو لأسباب ثقافية وسياسية. حاجة كده شبه الكتاب المقدس عند المسيحيين،
ما نعرفش أصلا مين مؤسس الدين ولو كان موجودا حقيقة على وجه التحديد بالأدلة التاريخية القطعية. ما نعرفش مين اللي ألف هذا الكتاب، ما نعرفش كام واحد ألف هذا الكتاب، ما نعرفش إمتى تم تأليف هذا الكتاب تحديدا، وما نعرفش ما هي مصادر المعلومات اللي موجودة في هذا الكتاب. هناك ترجمة عربية للكتاب بعنوان كتاب التاو تي تشينج إنجيل الحكمة التاوية في الصين، صياغة عربية للنص وتقديم وشرح وتعليق لفراس السواح. ستجدون رابط تحميل الكتاب في وصف الفيديو. مفاهيم تاوية أساسية. أول حاجة وأهم حاجة مفهوم تاو. كتاب التاوية المقدس اللي اسمه تاو تي تشينج يقول الآتي: هناك كائن رائع وكامل وجد قبل السماء والأرض، كم هو هادئ وكم هو روحي، يبقى وحيدا لا يتغير، يوجد قريبا وبعيدا هنا وهناك، ومع ذلك فهو لا يعاني من هذا التواجد، يلف كل شيء بحبه كثوب يغطي كل شيء، ومع ذلك فلا يدعي شرفا أو مقاما ولا يطلب أن يكون سيدا. أنا لا أعرف اسمه ولذلك أسميه تاو الطريق وأبتهج بقوته. بالرغم من أن العبارات السابقة تتكلم عن تاو بشيء قريب جدا من مفهوم الإله الشخصي، إلا أن الصينيين عبر تاريخهم لم يأخذوا مفهوم الإله الشخصي المفارق للعالم بشكل جدي. ورغم أن الميثولوجيا الصينية حافلة بالآلهة من شتى الأشكال والأنواع والاختصاصات، إلا أن هذه الآلهة لم تكن في حقيقتها إلا أسلافا أسطوريين رفعهم الخيال الشعبي إلى مراتب عليا. حسب العقيدة التاوية، التاو أساس كل الوجود، فهو عدم الوجود الذي يمكن أن يوصف بأنه الخواء والفراغ. الفراغ الكمومي هو يقصد أصل الكون، كأن الديانة التاوية بتتبنى أن الكون حادث وحادث من فراغ أو عدم، لكن هذا الفراغ أو العدم يعتبر شيء في حد ذاته، وهو أصل كل الوجود وهو أصل كل المخلوقات اللي هو التاو. وبالنسبة للصينيين التاو لم تخلق الكون، لكن كأن التاو نوع من أنواع الوجود تحولت لنوع آخر من أنواع الوجود، لأن الكون بأكمله وكل الوجود حسب الصينيين عبارة عن التاو. التاو عالمي كوني يسري في كل شيء ويحتوي كل شيء ولا يفنى، والهدف الأسمى للتاوية هو الاتحاد مع التاو من خلال اعتزال الحياة الدنيوية وشؤونها وإخلاء النفس من كل الرغبات الشخصية، وهذا الاتحاد يتحقق من خلال التفكر والتأمل العميقين. تصور قريب جدا من البوذية. طبعا لو انت ما شفتش فيديو البوذية لازم تشوف الفيديو، هتلاقي الرابط تحت في وصف الفيديو. ولو ما شفتش فيديو الهندوسية لازم تشوف الفيديو، الرابط هتلاقيه تحت في وصف الفيديو. ولو ما شفتش فيديو الكونفوشية لازم تشوف الفيديو، هتلاقي الرابط تحت في وصف الفيديو. المعاني الثلاثة لتاو. كتاب التاوية المقدس اسمه تاو تي تشينج، يدور حول المفهوم المحوري للتاو نفسه. كلمة تاو تعني لغويا الطريق أو المنهج، ولكن هناك ثلاثة معاني اصطلاحية للتاو. المعنى الأول الحقيقة المطلقة. التاويين بيقولوا إن التاو فكرة فائقة بنحو مطلق. هذا التاو لا يمكن إدراكه ولا حتى فهمه بشكل واضح، لأنه أوسع بكثير من أن يتمكن العقل البشري أن يحيط به. هذا التاو فوق كل شيء وخلف كل شيء وتحت كل شيء، والرحم التي انبثقت منها وتعود إليها كل حياة هو موجود دائما منذ الأزل، وهو أكبر من كل الأشياء الكبيرة. اقتباس من كتاب تاو تي تشينج. التاو الذي يمكن التكلم عنه ليس هو التاو الحقيقي. اقتباس آخر من كتاب تاو تي تشينج. الذين يعرفون لا يقولون
والذين يقولون لا يعرفون. طبعا الموضوع ده بيفكرنا بالهندوسية، وازاي الكتب المقدسة الهندوسية الفيدا بتتكلم عن الإله براهما أحيانا بطريقة تنتصر لتصور وحدة الوجود، وأحيانا أخرى بطريقة تنتصر لمفهوم الإله الشخصي. هل ده معناه إن ممكن تكون التعليم اللي موجودة في هذا الكتاب تاو تي تشينج أصلها ليها علاقة بمفهوم الألوهية؟ لأن أنت بالفعل لما بتقرأ هذا الكلام بتستحسنه من وجهة نظر إسلامية، لكن في النهاية تيجي تشوف حال التاويين دلوقتي تلاقيهم غارقين في مفاهيم وحدة الوجود الوثنية، ولا يؤمنون بالإله الشخص الخالق المفارق للعالم زي ما قلنا قبل كده. بصراحة التاوية ديانة محيرة جدا، قريبة جدا من البوذية ومفهوم وحدة الوجود البوذي الإلحادي ده، وأيضا تجد فيه نفحات من الهندوسية اللي تخليك تحس ان الموضوع كان في أصله وحي سماوي وبعدين انحرف وتحرف. المعنى الثاني لتاو فكرة باطنية ذاتية. التاو هو منهج الكون، النظام، الإيقاع، القوة المحركة في كل الطبيعة، المبدأ الآمر خلف كل حياة، وكذلك وسط كل حياة أيضا. التاو في الأساس ليس مادة، وإنما روح محضة ليس لها نهاية. الفكرة الباطنية في الموضوع إن التاو ده موجود في كل مكان، وإنت بقى بتحاول تستكشفه بالتأمل والكلام ده كله. اقتباس من كتاب تاو تي تشينج: التاو حميد لطيف رحيم متدفق دون توقف، كريم بلا حدود، أم العالم، وكيل أو ممثل للطبيعة، قوة الحياة الدافعة، ومنظم للطبيعة. طبعا الصينيين بالكلام ده زي ما قلت وبكرر مش بيؤمنوا بالإله الشخصي، رغم ان يعني مفهوم وحدة الوجود تقول عليه رحيم وحميد ولطيف والكلام ده كله وكريم لكن هم بيؤمنوا بعبادة الطبيعة والألوهية اللي موجودة في الطبيعة. فبالتالي لما تيجي تلاقي ان الدنيا مطرت تقول يا الطبيعة رحيمة، هو المعنى ده اللي هم يقصدوه. المعنى الثالث لتاو منهج الحياة الإنسانية. طريقة الحياة الإنسانية يجب أن تنطبق مع تاو الكون، فالكمال في التاوية يأتي باتباع الطبيعة وطرقها والاستسلام لها والتأمل والنظر فيها وتطوير السلوك الأخلاقي في إطارها، وفي النهاية محاولة الاتحاد بها. الموضوع ده يمكن بنشوفه في أفلام صينية كثيرة جدا في تدريباتهم وتمارينهم، إن هم بيحاولوا يحاكوا حركات الهواء، بيحاولوا يحاكوا حركات المية. عارفين انتوا الصينيين اللي بيقعدوا يعملوا حركات غريبة كده وبتاع، بيحاولوا يتأملوا في الطبيعة على أساس ان الطبيعة فيها قوة كامنة معينة، وهم بيحاولوا يفعلوها وبيحاولوا يتحدوا بيها وبيحاولوا يتعلموا منها ويحاولوا يعيشوا حياتهم على وفقها، يبقوا شبه الطبيعة، يبقوا منسجمين كده مع الطبيعة. من ضمن المفاهيم التاوية الأساسية الطاقة الكونية تشي أو كي، لكن الأشهر تشي، حتى بنسمع كلمة تشي في الأفلام كتير. الفيلم المشهور بتاع مولان يقولك التشي بتاعها قوي. كلمة تشي تعني حرفيا التنفس، وتعني فعليا طاقة الحياة أو الطاقة الحياتية أو الطاقة الحيوية. ايه ده بقى؟ الفكرة اللي بتوع التنمية البشرية بيكرروها كتير جدا. الديانة التاوية ومعاها البوذية أساس كل هذه الأفكار، لكن التاوية تحديدا هي أساس الموضوع ده. كل الناس اللي بتعالج بالطاقة وتقول لك طاقة سلبية وطاقة إيجابية، المنبع الرئيسي للأفكار دي هي الديانة التاوية الوثنية، والكلام ده مبني على عقيدتهم وتصورهم للكون والوجود والألوهية. للأسف الشديد نيجي احنا نتبنى هذه المفاهيم الوثنية ونتعامل معاها على إنها حقيقية. برضو الموضوع قريب بفكرة اليوجا، وإن اليوجا تمارين رياضية بدنية لكنها في الوقت منغمسة في أفكار وثنية.
نفس الكلام هنا في الديانة الصينية التاوية دي. هم عندهم معتقدات معينة، التاو والتشي والين واليانج، وعلى أساس هذه المعتقدات عملوا أشياء شبيهة باليوجا الهندوسية. طبعا المحاضرة هنا مش مجالها نقد فكرة الطاقة الحيوية والطاقة السلبية والطاقة الإيجابية، لكن النقطة الرئيسية في الموضوع إن هم أخذوا هذه المفاهيم الغيبية الدينية الوثنية من التاوية وألبسوها رداء العلم. لأن التاويين مش بيؤمنوا إن الطاقة اللي بيتكلموا عنها دي هي مفهوم الطاقة في الفيزياء أبدا نهائيا. التاويين لما بيتكلموا عن الطاقة الكونية أو الطاقة الحيوية أو الطاقة الحياتية أو الطاقة الإيجابية والطاقة السلبية دي، بيتكلموا عن حاجة إلهية مصدرها التاو. والتاو ده مش شيء فيزيائي نقدر نختبر وجوده. التاو والتشي والين واليانج بالنسبة لهم حاجات روحية، هم بيدعوا ان هم بيشعروا بيها بشكل نفساني روحي باطني صوفي غنوصي. ما ينفعش انت بقى تحاول تحوله لموضوع علمي. وزي ما اتكلمت عن البوذية قوة العقل والاستبطان والكلام ده كله، وان ده بيأثر على جسدك وعلى وجودك الحقيقي، نفس الكلام في التاوية. التاوية بتحاول تسخر التاو والتشي والين واليانج علشان تتحسن بدنيا إلى درجة إنهم كانوا بيسعوا إلى الخلود البدني، لكن طبعا هم فشلوا في ده. يبقى مرة تانية من المفاهيم التاوية الأساسية الطاقة الكونية تشي، ساعات بيقولوا عنها الطاقة الكونية أو طاقة الحياة أو الطاقة الحياتية أو الطاقة الحيوية. استخدمها التاويون للإشارة إلى قوة تاو التي اختبروا سريانها وجريانها داخل أنفسهم، فهي الطاقة الموجودة في كل شيء والتي تقوم بتوجيه كل شيء في الكون. خلي بالك كل الحاجات دي مرتبطة ببعض، التاو والتشي والين واليانج زي ما هنتكلم بعد قليل. ايه الفرق ما بين التاو والتشي؟ كأن التشي هي جزء من التاو اللي انا بقدر اختبره واشعر بيه واستخدمه ونميه او ازوده او ايا كان. فيبقى في النهاية التشي جزء من التاو، لكن كأنه ده الجزء الخاص بيا انا اللي انا بقدر اختبره ونميه واتصرف فيه وهكذا. خلي بالك التاويين بيؤمنوا ان القوة الروحية الالهية التشي اللي اصلها من التاو، لو الانسان قدر يفعله جواه ممكن يبقى سوبر ماريو، يبقى سوبرمان، يبقى وندر وومن، يبقى اي يعني هتحرر جواه قدرات فوق انسانية. ما علينا. ايضا من المفاهيم التاوية الرئيسية الين واليانج. احد الافكار الرئيسية للتاوية هو الايمان بموازنة القوى او ين ويانج. ترتبط التاوية بعمق بالرمز الصيني التقليدي للين واليانج. يرمز للتاو في الفكر الصيني بدائرة فارغة هي المبدأ الأول قبل ظهور الموجودات، ثم بدائرة يتناوب فيها الأبيض والأسود أو اليانج والين، وهي المبدأ بعد ظهور الموجودات والتي وجدت بسبب دوران القوتين الموجبة والسالبة، وكل ما في الكون مزيج من طاقة موجبة وأخرى سالبة. مش عايز أفضل أكرر كتير موضوع المعالجة بالطاقة وإن هم واخدين كل هذه الأفكار من التاوية، أكدت على هذا الموضوع خلاص. الحياة والإنسان والوجود بأكمله نتاج حركة قوتين ساريتين في كل مظاهر الوجود، هما اليانج والين، الموجب والسالب، الأبيض والأسود. هاتان القوتان على تعارضهما متعاونتان، ولا قيام لأحدهما في معزل عن الأخرى، والحكيم هو الذي يدرك قطبية وجوده ووجود العالم، ويرى في كل مظهر لليانج
بذرة ين تنمو في أعماقه، وفي كل مظهر للين بذرة يانج. والحياة ينبغي أن تقوم على الحفاظ على حالة التوازن بين القطبين، لأنه لا قيام لأحدهما إلا بوجود الآخر. علشان كده بيرسموا الرسمة بتاعت الدايرة دي، ونص اسود فيها نقطة بيضة ونص ابيض فيها نقطة سودة. ايه الين واليانج دول؟ هما التاو. التاو هو الاصل، الفراغ، لما وجد الوجود اتحول التاو ده للين واليانج. تختصر هذه الثنائية القطبية الين واليانج كل تناقضات الحياة الرئيسية: الخير والشر، الإيجابي والسلبي، النور والظلام، الصيف والشتاء، الذكر والأنثى. ففي الطوية المتعارضات ليست أكثر من مراحل في عملية دوران لا نهائية. الين واليانج عمالين يدوروا، فالكل واحد والكل جيد وحسن. ففي المنظور التاوي حتى الخير والشر ليس نقيضين يقف أحدهما مقابل الآخر تماما. يعني إيه الكلام ده؟ يعني بحسب المفهوم الإسلامي الخير قيمة إيجابية محضة، والشر قيمة سلبية محضة، والخير ضد الشر، والأفضل إنك تبقى خير وما تبقاش شرير بمعنى مطلق، قيم أخلاقية مطلقة. التاويين بيقولوا لا، الكلام ده مش صح. اللي انت شايفه شر ده ممكن يبقى خير، واللي انت شايفه خير ده ممكن يبقى شر. طبعا هم بيلبسوا الامور، والامر بالفعل محتاج توضيح. احنا مش بنتكلم في ان فعل ظاهره شر ما قالوا يبقى خير، او فعل ظاهره خير ما قالوا يبقى شر. لا، احنا مش بنتكلم عن كده. اللي هي فكرة ان الشر نسبي بالنسبة لك، وان ممكن بالفعل خير يصيبك يبقى ابتلاء بالنسبة لك. الفكرة دي بالنسبة للصينيين ودتهم في داهية. اللي هو ايه؟ عندهم مثال كده لواحد فلاح مش عارف حصانه هرب، فجاره جه قال له ايه الشر اللي اصابك ده؟ حصانك هرب. فالفلاح قال له ومين يدري، يمكن خير يمكن شر. هو مش عارف مآلات الامور، فعلشان كده بيقول يمكن خير يمكن شر. وبعدين تاني يوم الحصان ده راح راجع ومعاه جيش من الحصنة. الحصان لما هرب قابل حصنة وجي خدهم ورجعهم للفلاح. فجار الفلاح قال له ايه الخير ده كله؟ ده الحصان راجع ومعاه خيول كتيرة. فالفلاح قال له يمكن خير يمكن شر. فتاني يوم جه ابن الفلاح يركب على خيل او حصان من الأحصنة الجديدة دي، فوقعته وكسرت رجليه. فجار الفلاح قال له ايه الشر اللي اصابك ده؟ ابنك اتكسرت رجله. فالفلاح قال له يمكن خير يمكن شر. فتاني يوم الامبراطور امر بالتجنيد، فلقوا ان الولد رجليه مكسورة فما خدوش التجنيد، فكان ممكن يموت في الحرب. فقال له يا سلام، ايه الخير اللي اصابك ده؟ ابنك اتعفى من الجندية. فراح قال له يمكن خير يمكن شر، وهكذا. فالفكرة هنا ان في بعض الامور من وجهة النظر البشرية حسب المآلات ممكن تكون بالفعل خير او شر، محجوب عننا بسبب اننا لا نعلم الغيب. لكن هذا لا يعني ان في خير مطلق وان في شر مطلق. خير مطلق بمعنى يستحق الجزاء والمكافأة من عند الله عز وجل، وشر مطلق بمعنى انه يستحق العقاب من عند الله عز وجل. الصينيين ضربوا كل حاجة في الخلاط. يعني ايه الكلام ده؟ يعني على سبيل المثال انا مأمور بالصدق، كون ان التزامي بالصدق ده كان ابتلاء بالنسبة لي ومآلات الامور وقعتني في مشكلة، فده مش معناه ان الصدق مش قيمة ايجابية مطلقة، او العدل قيمة ايجابية مطلقة. فمش معنى ان انا كنت عادل مع عدوي وتطبيقي للعدل معاه ادى الى انه هو ظلمني فيما بعد، ده مش معناه ان العدل قيمة غير مطلقة. اتمنى ان الموضوع ده يكون واضح، لان الموضوع ده بالنسبة للصينيين ادى الى لا ادرية قوية.
وهم في الحقيقة خلطوا ما بين مفاهيم مختلفة. يبقى بالتالي من ضمن المفاهيم التاوية الأساسية نسبية القيم. من خصائص التاوية مفهومها عن نسبية كل القيم، فحسب التاوية لا يوجد تصور في هذا العالم يمكن أن يكون صحيحا بشكل مطلق. الكلام ده زي ما قلنا عن الجينية أو الجاينية، ولو انت ما شفتش فيديو الجينية أو الجاينية هتلاقي اللينك تحت في وصف الفيديو. فبالنسبة للتاويين كل القيم والمفاهيم نسبية بالنسبة للذهن الذي يتعامل معها. الموضوع بالنسبة للتاوية يصل أحيانا إلى درجة اللا أدرية القوية. على سبيل المثال التقاليد التاوية تحكي إن شخص اسمه تشوانغ تسو، أكبر مبسط للتاوية الفلسفية والتي سنتكلم عنها بالتفصيل فيما بعد، تشوانغ تسو ده رأى في المنام إنه فراشة، واحد بيحلم إنه فراشة، وعندما استيقظ تعجب ووقع في حيرة وتساؤل: هل حقا تشوانغ تسو هو الذي حلم أنه فراشة؟ أم هي الفراشة التي تحلم الآن أنها تشوانغ تسو؟ ده جنان رسمي، اللي هو أنا أحلم بحاجة خلاص ما بقتش قادر بسبب الجنان اللي في مخي والأفكار اللي المضروبة في الخلاط، ما بقتش قادر أفرق ما بين الواقع والخيال أو الحلم. التاويين يقول لك عادي، طب ما يمكن بالفعل فراشة هي اللي بتحلم ان انت تشوانغ سو وتصحى في الاخر. شبه افكار الملحدين المجانين اللي هم بيقولوا يمكن احنا كلنا عايشين في ماتريكس او في مصفوفة او في سيميوليشن. وبالمناسبة في فيديوهات انا رديت فيها على الفكرة دي، هتلاقوا اللينكات تحت في وصف الفيديو. ندخل على الفلسفة التاوية. تقول الفلسفة التاوية أن الصراع هو سمة الحياة الإنسانية بسبب تنافس البشر من أجل تحقيق رغباتهم، الأمر الذي يؤدي إلى وقوع الشر والخطأ، ولا يمكن التخلي عن الأفعال الصادرة عن الرغبات إلا بتبني الطريق التاو، وهو طريق يفترض التوافق والتناغم مع الطبيعة والكون والتصرف وفقا للتاو الكوني الشامل. اعتبرت التاوية أن الحياة العادية البسيطة المتناسقة هي الحياة المثالية التي يتخلى فيها الإنسان عن الأنانية، وترى التاوية أن الأشياء تسير إلى الكمال على نحو طبيعي بدون الحاجة إلى تنظيمات أو ضوابط، والطبيعة هي معيار كل الأشياء ومصدرها. تقول التاوية أن البشر والحيوانات يجب أن يعيشوا في توازن مع التاو أو الكون، ويؤمن التاويون بالخلود الروحي حيث تنضم روح الجسد إلى الكون بعد الموت. التاويون ينكرون كل شكل من أشكال تأكيد الذات والتنافس، فينبغي على الإنسان أن يتجنب العدوانية والقسوة ليس تجاه الآخرين من بني جنسهم فحسب، بل تجاه الطبيعة أيضا. والتاويون أعداء الحضارة والتمدن ويمجدون البدائية، والتاوية تعتبر السفر عمل بلا هدف يوصل إلى الفضول وحب الاستطلاع التافه. خلي بالك العقيدة التاوية شبه جدا الجينية في الحتة دي، وأيضا شبه البوذية، فكرة الرهبنة، ومش بس فكرة الرهبنة، لا فكرة البدائية. التاويين المفروض بيكرهوا الحضارة، طيب ازاي الصينيين تاويين ومع ذلك متقدمين جدا تكنولوجيا زي ما احنا شايفين دلوقتي؟ ما احنا قلنا في البداية ودي مشكلة الصين، ان الشيوعية استولت على البلد فنحت كل الديانات جانبا، واي تصورات تاوية فيعني في حدود الامور الداخلية، لكن هم بيمشوا في الحياة العامة بالكونفوشية، والكونفوشية مع التقدم والتمدن ومع الأخلاق ومع القوانين والضوابط والأحكام والكلام ده كله. أو في النهاية النظام الشيوعي الملحد بيمنع الناس إن هم يلتزموا بمفاهيم دينية ضد اللي الدولة عايزاها. علاقة التاوية بالبوذية: من الواضح إن التاوية اعتبرت أن الشر والتعاسة هي مشكلة البشرية،
وحددت سببها في تصارع الرغبات، وهي في هذا تقترب من البوذية في اعتبارها أن الشقاء مشكلة الوجود الإنساني على الأرض، وتتفق معها أن العلاج هو القضاء على الرغبة التي هي مصدر الأفعال عند البشر، وتشترك معها في أن وضع علاج للمشكلة من خلال الطريق المؤدي إلى التوحد مع الكون، وهكذا من خلال التخلي عن الرغبات وترك التاو يلج في نفس المرء ويتخللها، فإن الحياة ستعلو على ألوان التمييز بين الخير والشر، وسوف تنطلق كل الأنشطة من التاو مصدر الوجود ذاته، وستتوحد الإنسانية مع العالم. خلي بالك المفهوم ده في غاية العجب، اللي هو إيه؟ عايزين التاويين يوصلوا لدرجة إن أفعالهم هم ما بيفكروش فيها، كأنهم في تناغم طبيعي كده ونوع من الدروشة مع الكون والطبيعة والعالم، وبيتصرفوا كده. في طبعا مفاهيم أخرى كثيرة بتشترك فيها التاوية مع البوذية سنشير إليها فيما بعد. علاقة التاوية بالكونفوشية. التاوية تعتبر مثل الكونفوشية عبارة عن رد فعل ضد ظروف المجتمع الصيني المعاصرة لظهورها، حيث ساد الفقر والجوع بسبب سوء الحكم والإدارة، واستشرى الطمع والجشع، وازدادت الشهوة إلى الثروة والسلطة، فتسبب ذلك في وقوع الحرب والدمار. فاعتمدت التاوية على اللجوء إلى الطبيعة والتوحد مع الطريق أو التاو. التاوية تقدم الكثير من النقد للكونفوشية، وتعتقد التاوية أن النظام الأخلاقي الكونفوشي فشل في تحقيق المجتمع المثالي، مما يشير إلى عدم كفاية النظام الأخلاقي وفشلوا في القضاء على الصراع بين البشر، ولا بد إذن من التخلي عن الرغبات كمصدر للأفعال المؤدية إلى الشر. طبعا دي وجهة نظر التاوية. في شبهة كان قالها ريتشارد دوكنز أحد أئمة الإلحاد المشهورين، كان بيقول بما إن في دين ومع ذلك أخلاق الناس ما تصلحتش يبقى الدين فشل. هي تقريبا نفس الشبهة، أو التاوية بتتهم الكونفوشية بنفس الشيء. انت مش بتقولي أخلاق ونظام والحاكم والمحكوم ودنيا كبيرة؟ طب الدنيا ما تصلحتش يبقى انت فاشلة. وكنت كتبت مقالة في الموضوع ده ردا على هذه الشبهة، ستجدون المقالة تحت في وصف الفيديو. لكن الخلاصة هي ان انت لازم تضمن ان الناس التزمت بهذا النظام فعلا قبل ما تحكم على النظام انه فاشل. وبالتالي بالنسبة للإسلام على الأقل فاحنا عندنا عصور ذهبية بتثبت بما لا يدع مجالا للشك ان المسلمين لما التزموا بالإسلام عاشوا عصور ذهبية، ولما ما التزموش بالإسلام حصل التخلف وانحدار المستوى الأخلاقي. وبالتالي مجرد وجود الدين مش هو اللي هيصلح أحوال الناس، لازم الناس يلتزموا بالدين علشان ينصلح أحوالهم، والدين ده لازم يبقى دين حق. وبالتالي فيما يخص التاوية والكونفوشية، الكونفوشية مش دين حق، فده ممكن يكون سبب من أسباب الفشل، وممكن بالفعل الناس ما التزموش بالكونفوشية تمام الالتزام زي ما كونفوشيوس كان عايز. لأن ممكن بعض الكونفوشيين يقولوا إن لما كونفوشيوس مسك الحكم في مدينته خلاها مدينة الأحلام، يبقى ده معناه بشكل نظري إن الكونفوشية نجحت ما فشلتش. ما علينا، التاوية ممكن تنتقد بنفس الانتقاد. فين لما الناس التزمت بالتاوية الدنيا بقت عصر ذهبي. 3 أشكال من التاوية. كما قلنا سابقا كتاب التاوية المقدس هو تاو تي تشينج. كلمة تاو معناها طريق، وكلمة تي معناها القوة، وكلمة تشينج معناها كتاب. يبقى العبارة كلها على بعض تاو تي تشينج يتم ترجمتها في العادة إلى كتاب الطريق وقوته. وكما قلنا سابقا كلمة تاو ليها معاني أخرى اصطلاحية، وكذلك كلمة تي ليها معاني أخرى اصطلاحية. وطبقا ل3 طرق مختلفة لفهم كلمتي تاو وتي
ظهرت في الصين 3 أنماط للتاوية مختلفة جدا، لدرجة أنها تبدو لأول وهلة كأنها لا صلة بينها سوى الاشتراك في الاسم، زي كلمة العين قد يعني نبع الماء أو العين المبصرة أو مادة الشيء. يعني المقصود إن في 3 طوائف تاوية، لما تبص لهم من الخارج تحس إن هم مختلفين تماما، ما بيضمهمش غير نفس الاسم. وهكذا نجد 3 أشكال أو 3 طوائف تاوية. الشكل الأول التاوية الفلسفية، المهتمة بتوزيع أو استغلال الحصة العادية من القوة الحياتية تشي بأفضل نحو. تاني شكل التاوية الإحيائية، المهتمة بزيادة الحصة الطبيعية من القوة الحياتية تشي. والتاوية الدينية، المهتمة بتجميع الطاقة الحياتية تشي لنشرها بين الناس الذين يحتاجون تحسين أحوالهم. يبقى في عندك تاوية فلسفية وتاوية إحيائية وتاوية دينية. ال3 مهتمين بالتاو والتشي. قلنا ايه العلاقة ما بين التاو والتشي؟ التشي هي التاو، لكن اللي انا بقدر اشعر بيه واللي موجود في جسمي واللي بقدر اتعامل معاه. التاوية الفلسفية بتحاول تفهمك ازاي تحافظ على التشي. التاوية الإحيائية بتحاول تفهمك ازاي تزود التشي. والتاوية الدينية نظام ديني كنسي أدخلت بقى موضوع الكهنوت وممارسة الأسرار علشان هي تاخد التشي وتوزعها للناس على هيئة أسرار مقدسة. يجب التنبيه على أن هذه الطوائف ال3 ليس بينها جدران صلبة فاصلة، فعلى مر التاريخ تفاعل كل نوع من أنواع التاوية ال3 مع النوعين الآخرين، واستمر هذا حتى تاوية اليوم والتي نجدها في هونغ كونغ وتايوان. يعني ايه؟ يعني ما هماش 3 طوائف بشكل صلب، هم 3 أشكال من التاوية، وممكن الشخص التاوي يمارس ال3 أشكال، يبقى رايح جاي، شوية يبقى تبع التاوية الفلسفية، وشوية يبقى تبع التاوية الإحيائية، وشوية يبقى تبع التاوية الدينية. نتكلم شوية عن التاوية الفلسفية. التاوية الفلسفية أو كما تسمى في الصين التاوية المدرسية هي المهتمة بالحفاظ على قوة تشي وإنفاقها بشكل فعال، وهي المرتبطة بشكل أكبر بهذه الأسماء المشهورة: لاو تسو مؤسس التاوية، تشوانغ تسو أكبر مبسط للتاوية الفلسفية، عاش ما بين 369 و 286 قبل الميلاد، وتاو تي تشينغ كتاب التاوية المقدس. يبقى بشكل تقليدي المفروض التاوية التقليدية هي التاوية الفلسفية. التاوية الفلسفية تعلم بأننا يجب أن نعيش بطريقة نحافظ فيها على طاقة الحياة الحيوية تشي، وعدم انفاقها بطرق استنزافية عديمة الجدوى مثل الصراع والخلاف. خلي بالك، أنا عايز أعلق على نقطة في غاية الأهمية، لأن من هنا بتيجي لخبطة المفاهيم. عارف أنت لما تبذل مجهود كبير في العمل وتيجي تقول أنا حاسس أن أنا ما فياش طاقة أعمل حاجة؟ الطاقة اللي احنا بنتكلم عنها دي ممكن تكون طاقة بمعنى روحي معنوي، ان انت حاسس بنوع من الاحباط وحاسس بنوع من الكسل اللي النبي محمد صلى الله عليه وسلم علمنا ان احنا نستعيذ منه. حاجة كده اللي هو ايه، محتاج تقوم تتوضى وتصلي ركعتين علشان تحس بنوع من النشاط الروحي وربنا يوفقك للعمل. المعاني دي التاوية بتتكلم عنها. في معاني تانية متعلقة بالجسد ومفهوم الطاقة الجسدي، اللي هو أنا ما أكلتش كويس أو أن أنا صحيت ما فطرتش وبذلت مجهود فحسيت أن أنا منهك ومجهد وتعبان ومش قادر أشتغل. ده أمر متعلق بإيه؟ قوم كلك لقمة وهتبقى كويس. الصينيين عملوا ميكس مع المفهومين مع بعض، مفهوم روحي معنوي ومفهوم جسدي فيزيائي. ومن هنا بقى بتوع المعالجة بالطاقة نطوا على السفينة دي. ايه ده؟ انت تعبان؟
انت حاسس ان انت منهك؟ طب مد ايديك على الشاشة وانا هسحب منك كل الطاقة السلبية وهديلك من طاقتي الإيجابية. كلام فاضي. حسب التاوية الفلسفية، ازاي نقدر نحافظ على طاقة الحياة الحيوية تشي؟ هم بيقولوا ان ده من خلال مفهوم اسمه وو وي. وو وي يعني ايه وو وي؟ عبارة تترجم حرفيا بالخمود، عدم العمل، وهذا معنى قريب جدا من مفهوم النيرفانا البوذي، ولكنها تعني في الطاوية الفاعلية الخالصة. إذن حسب التاوية الفلسفية يجب على الإنسان أن يحسن ويهذب حياته حتى يستطيع أن يصل إلى حالة الوو وي، وهي حالة من الهدوء الخلاق أو الطمأنينة الخلاقة تجمع بين الفاعلية القصوى والاسترخاء الأقصى. انت فاهم حاجة؟ انت مش فاهم وانا مش فاهم، علشان احنا بنتكلم عن حالة دينية تاوية، كأنك واحد بوذي بيقولك انا وصلت للنيرفانا، والنيرفانا دي يقعد يوصفها لك وانت مش فاهم، لان الحالة دي انت عمرك ما وصلت لها ومش دريان اصلا هو وصل لايه بالظبط، والدنيا مضروبة في الخلاط. فهو يعني هي حالة معينة بتأتي نتيجة استرخاء وتأمل وبعض التدريبات والكلام ده كله. لما توصل للحالة دي يبقى انت كده وصلت يا معلم خلاص. التاويين بيقولوا ان حالة ووي تتطلب تقليص الاحتكاك بقدر الامكان، والاحتكاك يقصد به العلاقات الشخصية المتبادلة والصراعات النفسية الداخلية وحتى العلاقة مع الطبيعة. كل هذه العلاقات يجب تقليصها لأقصى درجة ممكنة. يحتاج الأمر إلى نوع من الانفصال عن النفس السطحية، وعلى العقل الواعي أن يسترخي ويسكن من أجل الوصول إلى قاع النفس بالانسجام مع قوة تاو، وترك السلوك والتصرف يجريان بعفوية. برضو ده حسب وصف التاويين، انت مفروض توصل للحالة دي علشان تبقى في حالة ووي. كما يقول التاويون لا يمكن للوضوح أن يأتي للعين الداخلية إلا إذا وصلت الحياة إلى هدوء وسكون يعادل ويساوي الهدوء والسكون في أعماق حوض ماء ساكن. حالة من التأمل. ننتقل للكلام عن التاوية الإحيائية. التاوية الإحيائية تهدف إلى تسهيل قوة تاو، وهي تتدفق خلال الكائنات البشرية، وبالإضافة إلى تدبير وإدارة التاو بنحو فعال. تريد التاوية الإحيائية زيادة هذه الحصة. يبقى الفرق الرئيسي ما بين التاوية الفلسفية والتاوية الإحيائية إن التاوية الفلسفية بتقول إن كل إنسان له نصيب معين من التشي، اتعلم إزاي تدبر وتدير حصتك من التشي علشان توصل لحالة الووي ويبقى أنت كده وصلت. التاوية الإحيائية بتقول أنت عندك نصيب من التشي، ويجب عليك أن تتعلم كيفية إدارة نصيبك من التشي، لكن يمكنك زيادة نصيبك من التشي عن طريق تمارين معينة. التاوية الفلسفية تأملية، أما التاوية الإحيائية فتحتوي على برامج فعالة، ويوجد معلمون ولكنهم يعتبرون مجرد مدربين يدربون طلابهم ويرشدونهم إلى ما يجب أن يفهموه. والاختلاف بين التاوية الفلسفية والتاوية الإحيائية متعلقة بمواقفها الخاصة تجاه قوة تاو التي تتغذى الحياة عليها. زي ما قلنا التاوية الفلسفية تحافظ على نصيبك، التاوية الإحيائية عن طريق تدريبات أزودها. الهدف الرئيسي للتاوية الإحيائية هو زيادة حصة الإنسان من الطاقة الحيوية تشي، ومن أجل ذلك عمل هؤلاء التاويون مع 3 أشياء: المادة والحركة والعقل. خلي بالك موضوع العقل شبه البوذية، القدرات العقلية الكامنة، وبالتأمل أقدر بقى أحرر هذه القدرات والكلام ده كله. موضوع الحركة إن أنا بتعلم من الطبيعة واتحرك معاها، وبعض التمارين الرياضية والكلام ده كله أيضا شبه الهندوسية. طب إيه موضوع المادة؟ فيما يخص المادة
حاولوا أن يأكلوا أشياء، في الواقع كل شيء. ليه بقى؟ ليروا فيما إذا كان بإمكانهم زيادة الطاقة الحيوية تشي عن طريق الطعام أو الأكل والغذاء. من هنا بنقدر نفهم ليه الصينيين بياكلوا كل حاجة، بياكلوا خفافيش، بياكلوا تماسيح، بياكلوا قطط وكلاب. ليه؟ عقيدة تاوية. التاو موجود في كل شيء، وكل شيء موجود له نصيب من التاو في هيئة الطاقة الحيوية التشي. وزي ما قلنا في الجينية أو الجينية إن كل الوجود كائن حي، وده مفهوم وحدة الوجود. فبالتالي إيه رأيك لما آكل الفخار ده نفسه، آكل المج ده أرقشه؟ طب ليه يا ابني هتعمل كده؟ انت مجنون. مجنون ازاي؟ لا، دي اصل الكوباية دي، الفخار ده فيه نسبة من التشي، فيمكن لما انا اكله اخد التشي اللي فيه. طبعا ده برضو راجع لفكرة وثنية قديمة ان الثور قوي، فانا لما اذبح الثور واكله هاخد من قوته. افكار وثنية قديمة جدا. فبالتالي الصينيين جربوا ياكلوا كل حاجة على أمل إنها تزود من التشي بتاعتهم. في هذا السياق طوروا سجلا دوائيا هاما يبحث في الأعشاب الطبية، ولكنهم لم ينشدوا العلاج وإنما زيادة الطاقة الحيوية تشي. انت متخيل ممكن إيه اللي يكون أصابهم من فكرة إن أنا أجرب أكل أي حاجة؟ أكيد عرفوا فوائد لحاجات، وأكيد عرفوا أضرار لحاجات، وهم دونوا كل ده. الامر بالنسبة لهم كان عبارة عن تجربة. اما جرب اكل اي حاجة واشوف ايه اللي هيحصل. والله حسيت ان انا احسن، يبقى دي زودت التشي. حسيت ان انا وحش، مرضت، مت، يبقى في حد هيسجل من بعدية ان ده قلل التشي وموتني. التاوية الإحيائية ظنت ان زيادة الطاقة الحيوية تشي يمكنها ان تصل بالانسان الى الخلود الجسمي، ولكنهم بالطبع فشلوا في ذلك واكتفوا بمحاولات زيادة العمر قدر الإمكان. وهو قال لك أنا الطاقة الحيوية تشي دي ممكن أفضل أخد منها فأبقى حيا إلى الأبد. طبعا ده كان حسب اعتقادهم. التاويون الإحيائيون قاموا بتطوير تمارين تنفس أيضا، واعتقدوا أن العمل مع الهواء والذي يمثل أرق وألطف أشكال المادة سيمكنهم من سحب الطاقة الحيوية تشي من الغلاف الجوي. خلي بالك، نفس فكرة. طب هم طوروا حاجات حسنت من أجسامهم فسيولوجيا وماديا، ينفع أستفيد من اللي هم وصلوا له؟ زي ما اتكلمت في الموضوع ده قبل كده فيما يخص اليوجا. ديانة وثنية معينة طورت شيء له علاقة بالجانب الرياضي، الجسدي، الفيزيائي، الفسيولوجي. هل ينفع استفيد منه؟ تمارين التنفس اللي هم عملوها دي، الأشكال والحركات والكونغ فو والرياضات دي كلها هم اخترعوها وابتكروها بناء على عقيدة. ينفع أنا استفيد منها؟ أنا بقول إذا كنت قادر إن أنت تفصل ما بين الممارسة والعقيدة ممكن. يعني أنا مثلا هتعلم كونغ فو للفايدة الجسدية البحتة بغض النظر عن أي خلفية عقيدية، ولو حد منهم جه يعلمني خلفية عقيدية وأنا بتعلم التمارين أرفضها وأكفر بها. هذه المحاولات لاستخراج الطاقة الحيوية تشي من المادة بأشكالها الثلاثة، الصلبة والسائلة والغازية، تم استكمالها أيضا ببرامج تمارين وحركات جسدية مثل تاي تي تشوان. تاي تي تشوان عبارة عن تمارين صينية قديمة تجمع ما بين الجمباز والرقص والتأمل وفلسفة الين يانج والفن العسكري في تركيب وتأليف يهدف إلى سحب الطاقة الحيوية تشي من الكون وإزالة السدود وإزاحة العقبات من أمام تدفقه الداخلي. وكان هذا الأخير هو موضوع الإبر الصينية أيضا. يعني إيه الكلام ده؟ الصينيين ابتكروا حاجات تظبط الدورة الدموية. طيب هل ينفع استفيد منها؟ زي ما قلت ينفع تستفيد منها، لكن بعيدا عن أي عقيدة. هم طوروا الكلام ده بناء على عقيدة.
ان المادة متعلقة بالتشي وهذا الوجود والتاو والتشي والين واليانج كله حاجة واحدة. فبالتالي لو في مشكلة في سريان الدم هيبقى في مشكلة في سريان التشي، يبقى لازم احل مشكلة سريان الدم، فده هيساعد في سريان التشي. فطوروا الطب الصيني، كان متطورا جدا. طب ليه تطور هذا التطور؟ بناء على عقيدتهم. خلي بالك في فرق ما بين دي عقيدة فاسدة لكن أدت إلى تطور، وعقيدة صحيحة أيضا أدت إلى تطور. يعني العقيدة الإسلامية في أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم رغب الناس في أن هم يتداووا ويبحثوا عن دواء والكلام ده كله، أدى إلى أن الطب الإسلامي تقدم. لكن الطب الإسلامي تقدم بناء على عقائد صحيحة، الطب الصيني تقدم بناء على عقائد باطلة. نستطيع أن نقول أن التاوية الإحيائية قريبة جدا من البوذية والهندوسية، خصوصا الراجا يوجا، أي الطريق إلى الخلاص عبر التمارين الجسمية والنفسانية. الكلام ده شرحناه في المحاضرة بتاعت الهندوسية، لو ما شفتوش هتلاقي اللينك تحت في وصف الفيديو. وسواء أخذ الصينيون هذه الممارسة عن الهنود أم لا، فإن الأوضاع الجسمية وتقنيات التركيز في التأمل التاوي تذكرنا جدا بالراجا يوجا، إلى درجة أن بعض المتخصصين في الدراسات الصينية سموها اليوجا التاوية. الصينيون أعطوا اليوجا الخاصة بهم اتجاها مميزا، فإنهم يعتقدون أنه بإمكانهم سحب الطاقة الحيوية تشي التي تتراكم بداخل أجسامهم أثناء ممارسة اليوجا، ونقلها إلى الجمهور الذي يشعر بنقص في الطاقة الحيوية، وهكذا يقومون بسحبه أولا إلى قلوبهم وعقولهم ثم إشعاع نحو الآخرين. والله العظيم الكلام ده بيذكرني بناس بعينهم، أسامي بعينهم بتوع المعالجين بالطاقة. أنا هسحب وهديكم. نقترب هنا من التاوية الفلسفية، لأن تحريك وتنشيط هذه التاوية اليوجية كان بزوغ فجر الافتتان بالنفس الباطنية أو الجوانية في مقابل النفس السطحية الخارجية في الصين. التاويون يقولون بوجوب القضاء على القلق والانشغال العقلي حتى تظهر تلك النفس إلى السطح كما كان قد قرر لها أن تكون. عندئذ سيظهر الوعي النقي الخالص، ولن يرى الإنسان الأشياء المدركة فحسب، بل سيرى أيضا الذات التي تم إدراك الأشياء بواسطتها، اللي هي إيه؟ فكرة باطنية غنوصية صوفية. للوصول إلى هذه الحالة الاستبطانية يجب إلغاء كل نوع من أنواع إرضاء رغبات الذات أو الأنانية، وتشجيع الطهارة التامة للفكر والجسد، ويجب إخماد كل العواطف الشاغلة والمعكرة، ويجب إخماد كل من الرغبة والكره والحزن والفرح والبهجة والقلق، لأنها تمنع الاستبطان من الغوص والوصول إلى ينابيع الوعي الموجودة بالداخل. طبعا ده هو التصور التاوي، والكلام عن الإخماد بيذكرنا بالبوذية ومفهوم النيرفانا. طبعا لو ما كنتش شفت الفيديو بتاع البوذية هتلاقي اللينك تحت في وصف الفيديو. التاويون بيقولوا ان في شروط أولية أساسية للوصول إلى المعرفة الذاتية أو العرفان، وهي نكران الذات أو التجرد من الأنا، والنقاء أو الطهارة النفسية، والهدوء والسكون العاطفي. وهذه الشروط لا تصل إلى ذروتها إلا عبر التأمل العميق، بالإضافة إلى بعض الوضعيات الجسدية مع سيطرة كاملة على التنفس. وستكون النتيجة حالة من الانتظار اليقظ تعرف بالجلوس بذهن فارغ. طبعا ممكن واحد يقول لك طيب أنا بعمل الحاجات دي علشان أفضي ذهني وأفضي تركيزي وأقلل الضغط النفسي من عليا. أنت بتعمله بناء على عقيدة ولا تمارين تنفس واسترخاء؟ الخطورة في الحاجات دي إنك تخلط التمارين الجسدية بالعقائد الفلسفية. ننتقل لآخر شكل من أشكال التاوية، وهي التاوية الدينية.
التاوية الدينية يطلق عليها أحيانا التاوية الشعبية بسبب اهتمام عدد كبير من الناس بها، وهي متأثرة بالبوذية التي كانت قد وردت إلى الصين في نفس وقت ظهور المسيح تقريبا، مما يعني أنها متأثرة بالبوذية والمسيحية معا. التاوية الفلسفية والتاوية الإحيائية غير منظمة نسبيا، أما التاوية الدينية فقد أصبحت كنيسة كاملة، والتي تسمى في الصينية تاو تشياو. تاو تشياو أي الطاوية الكنسية أو التعاليم التاوية. هذه الكنائس تحتوي على معبد للآلهة، ومن ضمن هذه الآلهة لاو تسو نفسه. هذه الآلهة نشأت عن نصوص مقدسة تم قبولها على أساس أصلها الإلهي الموحى به، واستمر الخط الباباوي المتعاقب للكنيسة التاوية حتى اليوم في تايوان. يعني إيه؟ يعني التاوية الدينية متأثرة جدا بالمسيحية، وبما إنها متأثرة جدا بالمسيحية فهي متأثرة ببعض مفاهيم الأديان السماوية. لقد جعلت المؤسسة التاوية الكهنوتية قوة الحياة الكونية تشي متاحة لعامة الناس، وتقوم بأداء شعائر وطقوس يدعي التاويون أن لها آثار سحرية. يعني إيه الكلام ده؟ يعني التاوية الدينية فيها كهنوت وكهنة، والكهنة بس هم اللي بيقدروا يتعاملوا مع القوة الحياتية الحيوية تشي. عامة الناس لو عايزين يتمتعوا بالتشي ييجوا للكهنة، الكهنة يمارسوا أسرار، فالتانيين يشعروا بآثار سحرية. سحرية يقصد بيها إيه؟ نفس المفهوم السري في الديانة المسيحية، شيء خفي غير ظاهر بيعمل في الإنسان فيعطيه بركات وبعض الآثار اللي ممكن الإنسان يشعر بيها. طبعا احنا اتكلمنا على مفهوم الأسرار والطقوس والكلام ده في محاضرة مدخل لدراسة الأديان الوضعية، هتلاقوا اللينك تحت في وصف الفيديو. كده احنا انتهينا من الكلام عن أديان الصين، فاضل بس البوذية الصينية. هنتكلم عن البوذية الصينية والبوذية اليابانية في محاضرة لوحدها. المحاضرة القادمة بإذن الله عز وجل هتكون بداية أديان اليابان، وهنتكلم عن الشينتوية. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن مثل هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.